Attends هنا كاوتي برك. جربتوها مزيان. جربتوها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبينا الكرام متابعينا الأوفياء من 58 ولاية، طلعوا معنا خاوتنا، جبنا لكم البضاعة اللي تحبوها. طلعوا معنا خاوتنا، كثرونا ال partage، اللي تكومونتي بزاف partager بزاف. عندها المرة هذه cadeau من العفسة هذه الأسطورية اللي تظلوا تحوسوا عليها، راهي دخلت وتوفرت، دوك نعتوها لكم. اطلعوا معنا، رانا متواجدين في ولاية سطيف، عندنا 4 محلات، محل في عين الرواب، زوج في سطيف، واحد في عين الرداد. طلعوا معنا خاوتنا ومرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. ناس شيمينو ديما حاضرين، ناس ولاية سطيف ديما حاضرين، خارج ولاية سطيف ديما حاضرين. اطلعوا معنا ومرحبا بكم، كثروا لنا partage خوتنا، طلعوا لنا ال live هذا le maximum قد ما تقدروا خوتنا، طلعوا لنا ال live هذا الله يحفظكم ان شاء الله. بارطاجيونا بارطاجيونا بارطاجيونا، اطلعوا معنا. دخلت البضاعة اللي راكم تسقسيو عليها، lisseur اسطوري هذا راه خلاص شحال من مرة وجيتو على جالو، اليوم راه توفر في المحلات الاثنين ان شاء الله. اطلعوا معنا خاوتنا. فرحات قال لك روعه روعه يا خويا، dédicace فرحات، ام فرحات، ابو فرحات. خاوتنا طلع معنا tondeuse هذه ثاني المليحه هذه خاوتنا اللي جيتو على جالها وخلاص راهي عاودت توفرت. ارواحوا خاوتنا، طلعوا مع خاوتنا. اليوم جبنا لكم واحد العفسة هكذا، هذه تاع المساج، ما نعرف تعجبهم بيلير ولا لا روعه. انا جربتها. جربتها، فيها بزاف les options هذه خاوتنا، فيها هذه وهذه خاوتنا. هذه فيها عفسه تاع température تطلع هنا، ايه سخانه. طلعوا معنا خاوتنا، طلعوا معنا، بارطاجيونا بارطاجيونا ال live le maximum قد ما تقدروا، قد ما تقدروا. قالت لك ما شاء الله ابداع في اختيار السلع، تسمى ولينا نبدعوا دوك ان شاء الله. يجي عام وين نوليو ننتجوا انتاج والانتاجية ان شاء الله. ان شاء الله اطلعوا معنا خاوتنا وكثرونا ال partage. خاوتنا دخلوا الصفحات تلقاو الارقام تاع المحلات، تلقاو l'adresse تاعنا، اتصلوا بينا. التوصيل ما كانش ديما قمة في ادم الله ذي النعمة. شكرا، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. شكرا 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 لكم من القلب، يرحم والديكم. طلعوا معنا خوتنا. دخلنا هذا البابيليز هذا خوتنا بالقطر. ها كاين لي رقيق جي moyen، كاين ها انش 9 16 22 16 16. المهم خوتنا هذا ما يعرفوه la plupart. انا جبناه وخلاص. المهم انا جبناه، راه متوفر في المحلات الاثنين ان شاء الله. دخلتنا هذه تاع المساج دوك نعطيها لكم، ودخلتنا هذه، ودخلتنا ال tondeuse، ودخلنا ال lisseur، ودخلنا هذا تاع 3 هذا، ودخلتنا هذه المشطه الاسطورية هذه المشطه وهي الشوار. ها هو دخلتنا la brosse هذه، هذه la brosse بالسخانه هذه خاوتنا تسخن وتلاخر. حلي تشوفها بلال هذه، وحلي عطيني تشوف هذه خاوتنا. دخلتنا هذه، حلي تشوف tondeuse. دخلتنا العفسة هذه اللي راكم تضلوا تسقسيو فيها وتحوسوا عليها وما لقيتوهاش. هذه خاوتنا راهي توفرت وسومه مليحة بزاف بزاف. هذه اللي تكومونتي بزاف بارطاجي بزاف راح تربح معنا وحده كيما هذه. كثروا لنا ال partage الله يحفظكم ان شاء الله، كثروا لنا ال partage قد ما تقدروا، le maximum بارطاجيو لنا ال live هذا. هذه خاوتنا راكم تلقاو فيها ب 190 200 220 240. سومه عندنا طرية باذن الرحمن، سومه مليحة باذن الله. نتوما عليكم بارطاجيونا. tondeuse هذه اللي دارت حاله عجبتكم بزاف، راهي توفرت، راهي كاينه quantité، ارواحوا ديو منها خاوتنا، راهي متوفرة في المحلات الاثنين يوم السبت ان شاء الله. اليوم راهي الرابعة سما في لندريولي كاينه درك، السبت ان شاء الله تصيبوها في المحلات الاثنين. هذه خاوتنا غير هذه شحال هذه زايدة على الاخرى، معليش خليها كيما الاخرى prix واحد 360، هذه 360 الف. نعت لي تشوف تاع الاخرى، بدل لي chargeur تاع الاخرى تاعها. هذه خاوتنا 360، هذه 360 فقط، ما نبروفيتي منكم والو. هذه شريناها زايدة على الاخرى بصح معليش خليوها même prix 360 الف. هذا خاوتنا 300. 380، lisseur qualité من المليحه، غير ب 380. فيه deux couleurs، فيه هذه وفيه هذه. هذا غير ب 380. هذه خاوتنا فيها les vitesses يتبدلوا. ها ها، هذه خاوتنا راهي من المليحه، انزو premier choix. هذا خاوتنا نزيدو نذكروكم باللي الانزو، la marque انزو، ما فيهاش contrefaçon. حنا نخدمو مع مولاها بالذات، هذه ما فيهاش contrefaçon. même les brosses هذو تلقاي بالك la qualité، قادرة تلقاي lisseur تاع 250، تلقاي qualité قل، بصح ما تلقايش لباط وكيف وخوه و prix قل، مستحيل. هذا كي تلقاي دخلي، هما بزاف يدوروا في الانستغرام، فهموكم فيها خاوتنا هذه با ما يكلحوكمش. هذه تلقاي la boîte هذه تلقايها ب 800 وتقول لك premier choix ويدير ب 400 ومنا وكذا. حنا 380 عندنا واي contrefaçon وكذا. ما يلعبوا عليكم بالكلمة هذه، ما يحشوكم ما والو. ارواحوا، حنا هنا نفهموكم ونقنعوكم، ما نبروفيتيوش فيكم. ارواحوا خاوتنا، نتهلاو فيكم باذن الرحمن. هذه خاوتنا تلقاي باطا كيما دي تقول لك 800 وكذا، وهذه premier choix، واللي راكي تشري فيها ب 380 contrefaçon. انا نتحداك ونحلف لك بالله باللي هذه ما فيهاش contrefaçon، هذه ما فيهاش contrefaçon. كاينه تلقاي qualité، ما تلقايش لباط هكذا وما تلقايش ال lisseur هكذا، تلقاي qualité ناقصه في كلش. تلقايها انزو بصح qualité قل، بصح باه تلقايها هكذا وتقول لك contrefaçon، ما كانش منها. هذيك تاع 800 راحت. دخلت لكم لل domaine هذا، باذن الرحمن راح نفهم الناس. هذه خاوتنا قلنا 380، هذه 360، هذه ب 140، هذه دوك نهضروا عليها. هذا 280، هذا خاوتنا 280. الحفافات والناس البنات اللي يعرفوا يخدموا في الدار ما يعرفوش معنى هذه neuf و 16. هذا غير 280، هذا 280. هذا كيما هذا قادر تلقاي كيفو يدير la boîte مش كيف كيف، الموديل مش كيف كيف، قادر تلقاه يدير مليون تاع انزو، بصح هذا qualité moyenne باك تاع هكذا صيفو يعني هما بال garantie ما يفزدش، وانما تلقاي qualité ما خير. نهضروا الصدق. قلنا هذه tondeuse 360 خاوتنا، هذه 360، 360 الف فقط. ارواح خاوتنا، فيها trois options، فيها هذه وفيها هذه وفيها هذه. هذه هذه مدام مبدلينها، مش تخدم زوج خدمات. هذه تخدم زوج خدمات، سما trois، معليش حنا نقولوا trois. بال chargeur تاعها تشارجا كذا منا من هيه، pochette تاعها، الكابل تاعها، la brosse هذه تنيطواي بها. المهم هذه 360 الف. شوفوا خاوتنا، هذه اللي راكم تسقسيو عليها بزاف وما صبتوهاش، اللي رايحين يخبيو les manteaux تاعهم الكاشمير وكذا ومنا ومن هي. هذه اسطورية صح. هذه خاوتنا، هذه ربي يبارك اسطورية صح. شوف شوف، هذه خاوتنا ربي يبارك ما شاء الله، qualité من المليحه، ماهيش انزو. هذه غير ب 140 الف خاوتنا، غير ب 140 الف. شوف هاي la preuve، خلي تشوفها بلال هنا، نعتو لهم كيف خدمت هذه خاوتنا. شوفوا هذه تنحي صح، هذه الله يبارك، هذه راكم تحتاجوها بزاف. الناس اللي راح تخبي القش وذاك، راح يخبيو المونطوات، قش الشتا كذا منا من هيه، هذه راح يوفرناها لكم استيكي. العام الجاي ان شاء الله يدخل الشتاء تصيبي، وكاين اللي عندهم حوايج الصيف وبالك يديروا الحبة هذيك، هذه راهي متوفرة في المحلات الاثنين ان شاء الله. اليوم في لاندريولي، السبت ان شاء الله تصيبوها في بوعروه وفي لاندريولي غير ب 140 الف. هذه خاوتنا، هذه جبنا لكم، كاين اللي سقساونا عليها، جبنا منها ربع حبات déjà تباعوا زوج، بقاو لنا منها واحده، بقاو زوج. هذه درنا لها 500 الف، فيها بزاف les options، فيها هذه تاع الماساج، هذه درنا لها 500 الف خاوتنا، هذه 500 الف. وراهي فيها chargeur بلال، فيها chargeur ما كانش هذاك. فيها. فيها chargeur. ها خاوتنا هذه digital فيها. حبس تشوف في هذه خاوتنا، ركب لي تشوف وحده. هذه غير ب 500 الف، هذه تاع ال massage، spécial تاع الماساج هذه، وبال même تزيدوا لها ال vitesse وتحبي تشعلي لها السخانه. هذه تاع السخانه، هذه تاع ال vitesse. ركب مليح تشوف، ركب ركب، voilà هكذا ركبت. هذه خاوتنا السبت باذن الرحمن، لعبتوا اللي ما انتريسيا بها، السبت باذن الله نجيبوكم منها. هذه غير ب 500، هذه غير ب 500 الف خاوتنا. ارواحوا نتهلاو فيكم. هذه غير ب 500 وراهي تسخن خاوتنا، راهي تسخن. ها. هذه غير ب 500 الف، لازم تطفي. نقصها شوي. ها هذه قلنا غير ب 500. هذا شحال درنا له بلال؟ 400. هذا خاوتنا 400 الف. هذا qualité من المليحه تاع انزو premier choix، غير ب 400 الف خاوتنا، مع السيروم تاعو بلال معمر. هذا فيه السيروم. فيه السيروم. فيه السيروم، ها السيروم تاع انزو ثاني. هذا غير ب 400 الف. la brosse هذه la brosse شحال درنا لها هذه بلال؟ 400. هذه 400 ولا 450؟ هذه والله مش فيت عليها. هذه 450. الاخرى 500. هذه خوتنا 500، هذه غير 500، وهذه اللي تسخن ب 450. هذه هي البضاعة تاع اليوم. قلنا هذه خوتنا 450 هكذا تاع السخانه، هاي تشعل هذه خوتنا، تركب normalement تشعل غير تلقاها غير في هذه. في هذه. ها هذه خوتنا قلنا هذه ب 500 الف خوتنا، qualité من المليحه. هذه ميش انزو، هذه غير ب 500 خوتنا. ارواحوا نتهلاو فيكم. قلنا ودخلتنا هذه، طفي لي تشوف، اعطيني la boîte كي دخل يطلعوا معنا داوين. نزيدو نذكروكم، راهي دخلت هذه الاله اللي راهي دايرة حاله في فيسبوك، راكم تصيبوا فيها ب 200، 220، كاين اللي دايرها 190، حنا عندنا راهي غير ب 140 الف. ارواحوا خوتنا نتهلاو فيكم باذن الله. هذه هي البضاعة تاع اليوم. شكرا لكم، يعطيكم الصحه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.